بمناسبة الذكرى 27 لوفاة المغفور له الملك الحسن الثاني طيب الله ثراه، قناة ميكرو تي في تستضيف أخ وصديق سباب عبد الله. مرحبا بك، شي كلمة في حق. شكرا. كنشكر القناة ميكرو تي في اللي تاحت لي هذه الفرصة باش نعبر على هذه الزيارة ديال الضريح محمد الخامس، وجينا هنا باش نحيو الذكرى وباش الزيارة يعني تكون واحد الاطار اللي هو اطار ديني محض، وباش نتفكروا الملك ديالنا الغالي علينا، ونحاولوا نلقاو شي دعاءات وشي مسائل اللي هي كتهم هاد الذكرى. وهاد الزيارة بالنسبة لنا راه زيارة يعني كانت مفاجئة، وزيارة يعني احنا فرحنا لها، ونتمنوا على الله باش تعاود ان شاء الله كل عام ونكونوا من ضمن الناس اللي كيحضروا. شكرا لكم.